السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو تبعنا مهم جدا للحوامل. في فوار اسمه فيتامين سي، وهذا الفوار أنا بنصح الحوامل إنه يستخدمنه بما فيه فوائد كبيرة، وبننصح أيضا بتناول المكملات الغذائية ولكن بعد أخذ استشارة الطبيب، لأنه الحوامل والعديد من الحوامل بتحتاج مكملات غذائية لتعويض نقص الفيتامينات أو المعادن في الجسم. ومن ضمن هذه المكملات فيتامين سي الفوار، وهو عبارة عن أقراص ممكن تباع في الصيدليات كالشكل هذا، هي موجود في الصورة. وهذه الأقراص بتذوب في الماء بكل سهولة، وممكن تكون بطعم نكهات متميزة، وبعض السكريات والأحماض الأمينية والبروتينات والألوان الطبيعية. وفيتامين سي خاصة خلال وباء كورونا من الجيد انه ناخده، لانه ممكن يحمينا من امراض كثيرة. ايش فوائد فيتامين سي للحامل؟ هنذكرها ان شاء الله. انه فيتامين سي لازم يتاخد بالجرعات المناسبة اللي بيحددها الطبيب، ولازم انه احنا ما ناخدهاش على كيفنا، لانه فيتامين سي بيحفز مادة الكولاجين الموجود بكميات كبيرة، وهذا مادة مهمة لجسم المرأة الحامل للحفاظ على صحة العظام والبشرة والجلد. وأيضا بيساعد في علاج بعض الأمراض التنفسية مثل نزلات البرد والإنفلونزا والزكام، وبيعمل على تقوية الجسم من الأمراض المختلفة زي مثلا مرض السرطان، وبيعمل على خفض الكوليسترول الضار في الدم، بيجعل معدلاته ضمن الحدود الطبيعية. وبيساهم أيضا في خفض مستوى ضغط الدم المرتفع، كما يساعد في وقاية الجسم من خطر الإصابة بأمراض القلب والشرايين والأوعية الدموية. وبيحمي الحامل من الإصابة بالسكري الحمل، وذلك أنه يساهم في السيطرة على مستوى السكر في الدم ويبقيه ثابتا. وأيضا بيحافظ على صحة العظام. تناول فوار فيتامين سي أثناء الحمل يمنع الكيس الأمينوسي المحيط بالجنين من التمزق، وبيساعد على تقوية المناعة، وبيساعد أيضا كمان على امتصاص الحديد من الأطعمة المتناولة، الأمر اللي بيحمي المرأة الحامل من خطر الإصابة بفقر الدم. شايفين إيش يا ست الحامل إيش فيتامين سي ممكن يفيدك؟ أتمنى إنك أثناء الحمل ما تخافي، لأنه كتير نساء فترة الحمل بيخاف إن ياخدن أدوية. قديش فيتامين سي وفوار فيتامين سي مفيد إلك، فلازم تاخديه. أتمنى تكونوا استفدتم من هذا الفيديو. أتمنى عمل لايك وتعليق واشتراك في القناة مع تفعيل الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.